عطانا الجمهورية. هذوك المعطوبين شفتهم المشكل تاع انعدام الامن الاجتماعية، وقال لك احنا عندنا مخبر وما عندناش التقنيين. هنا في المخبر تاع وهران. المخبر تاع وهران مدام. voilà، المشكل تاع التقنيين ماهوش مشكل تاع مركز الدويره ولا عدم توفير المناصب المالية، متوفرة، يعني الدولة موفرت لنا المناصب المالية، ولكن سوق الشغل هو اللي يفتقر لهاد الناس يستحقوا. ال technicien ما كانش. يعني ما كانش عندكم جميع لا، احنا كاين وزارة الصحة هي اللي تكون، وزارة الصحة تكون المستشفيات تاعها، pas pour le sens ماشي pour les prothèses ولا كسموه ولا. مين تقدروا تجيبوهم؟ donc حنا généralement le recrutement se fait par détachement، يعني واحد يقضي مده في قطاع ما، في مستشفى ما، يحب يغير، حنا généralement نجيبوهم suite à un يعني يكون خدم في يكون خدام وعنده اكتسب وحب يبدل. l'ancienneté. voilà، وحب يغير، يعني يحب يبدل ولا. حنا كي نديرو الاعلانات تاعنا généralement نجيبوها suite à des détachements، فهمتيني؟ درتوا الاعلانات؟ bien sûr، انا نقول لك مناصب، يعني هذه السنة عندنا سبعة مناصب ماليه، درنا الاعلانات ودرنا، ولكن ما كاينش اللي يتقدم يعني للتوظيف، parce que علاش؟ واحد كي وزارة الصحة تكون automatiquement يروح directement. التوظيف راه يكون عندها القطاع تاعها، فهمتيني؟ هذا هو المشكل اللي كاين. اما فيما يخص المناصب المالية، الدولة راهي توفر، وحنا عندنا امل بلي في المستقبل ان شاء الله هذه التقنيين راح ان شاء الله يكون عندنا ان شاء الله. Les paramédicaux ولا كاين en tant que soin. ما تديش pour former ces حنا on forme après recrutement، معناها كي نوظفوا يسمح لنا الامكانيات اللي موفرتها الدولة باش نديروا التكوين، ولكن قبل ما نقدروش نوفروا. يعني القطاع الوحيد اللي عنده l'habilité c'est la santé، هي اللي عندها الحق. صح، وفي الدويره، في الدويره عندكم في المركز لا، احنا توفروا الاجهزة الاصطناعيه؟ في الدولة نوفروا الاجهزة الاصطناعيه، سواء القديمة يعني الحديدية او الحديثة. شحال العدد؟ انا عدد شحال؟ شحال؟ Par mois، un mois شحال تشتغل؟ par an ولا par mois ولا؟ لا، par exemple ناخذوا par mois نقدروا نوفروا حتى ل 20 رجل اصطناعيه، يعني bien sûr. المعطوبين اشتكاو باللي ما راهمش يلقاو. si si، وعندنا بعثات وحدات تقنية راهي تجي لهنا على مستوى ولاية وهران. لا، راهم يجوا لهنا، اسمح لي، يعني لو كان جيتوني sur Alger ممكن نعطيكم لا، نحن بالتقدير، فهمتني؟ نعم. تفضل. شوف، انا كما قالت السيدة المديرة راه مديره وطنيا. انا تعرف على عندنا مركز في حمام بوحجر. يا حمام. تاع معطوبين الحرب، انا واحد من في ال complexe متخصص المعطوبين الحرب، ماهوش نتاع الراحة مجاهدين نتاع، لا، هذا وحده متخصص المركز، الله يبارك، بالمساج بالالات، مهما اللي راه تهضر على السيد المدير ناقصه نتاع الالات هذا، حنا الحمد لله في حمام بوحجر يجونا من كل ولايات الغرب ويباتوا تما وياخذوا كل. انا شوف، انا واحد من المعطوبين الحرب، ليا كل 6 شهور ليا صباط يجيبوه لي حتى الحمام بوحجر، لان انا نشعر من وقت ما نع في الدويره ورا، انا شاهد من وقت ما نع جادة.